ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا مبسوطين وفي اسعد حال دايما. ربنا يفك كربنا وكربكم وكرب المسلمين في كل مكان، ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم امين يا رب. معاكم اختكم جنة رمضان مطبخ اكل وحلويات. جاي اعمل معاكم النهارده ان شاء الله مشروب لذيذ جدا ومفيد جدا، علشان خاطر ايه؟ علشان خاطر الكحة والبرد والتعب اللي احنا فيه في الشتاء ده. ربنا يعافينا ويعافيكم ويشفي كل مريض يا رب. طب ان شاء الله المشروب هو يبقى مشروب باذن الله اليانسون اهو، عشان بس اشيل باكت فيها. اليانسون والكركم والعسل الابيض، ومعايا كوبايه ميه، معايا معلقه صغيره كده من الكركم، هنبقى معانا معلقه صغيره بس للتحليه كده من العسل. عندك سكر دايت برضو حطي لو انت عامله دايت. كوبايه من الميه هنغليها، وباكت من اليانسون. طب هنتوكل على الله كده، هنحط الميه تغلي ان شاء الله، ولما تغلي هرجع لك باذن الله عشان نكمل باقي خطواتنا باذن الله. لكم حبايب الميه بتاعتنا غليت، نحط باكت اليانسون بتاعنا، هنسمي الله كده، هنصب الميه بسم الله. تمام كده. طبعا ايه، لازم اسيبها شويه لغايه بس ايه ما يخرط اليانسون بتاعنا شويه. هنغطيه كده بالبوله حتى بتاعت العسل انا حطيت فيها نضيفه، هسيبه بس 5 دقايق وهرجع لك ان شاء الله. هنا حبايبي بقى هحط العسل مع الكركم، بس معلش عشان الجو برد الحاجه بتجمد مننا عادي. دول تاني بالكركم ده انا قلبتهم في بعض كده يعني كده كفايه، حتى مش مشكله بقى اهو. نمسك بس الباكت في ايدينا كده بس، ولا ابسط من كده ولا اروع من كده، وان شاء الله تجربيه، معلش بعتذر، وتستفادي بيه باذن الله. ده كان مشروبنا البسيط متواضع جدا عشان برد الشتاء ومهدئ للسعال جدا للكحه، يعني بيهدي الصدر. ان شاء الله تجربيه، وبتشرب طبعا يوميا ان شاء الله لغايه ما البرد يروح مننا. ربنا يشفي كل مريض يا رب ويعافي الجميع. بس دي كانت مقاديرنا البسيطه، يا رب اكون قدرت اوصل لكم معلومه حتى بسيطه جدا. انا اتبسطت معاكم اختكم جنة رمضان، يا رب تكونوا اتبسطتوا معانا. ونقول لما اجعل هذا العمل في ميزان، اما تعملي اكلك او شربك او اي حاجه وهي بمجهودك وتعبك لوجه الله تعالى، على روح امواتك واموات المسلمين اجمعين، منها هتاخدي صدقه جاريه، منها هديتي امواتك واموات المسلمين صدقات محتاجينها مننا، ربنا يجعله بالقبول منا منكم يا رب، ويجعله في ميزان حسنات. دي كانت وصفتنا البسيطه النهارده ان شاء الله، يا رب يكون عليكم، وان شاء الله هنتقابل مع بعضنا باذن الله. كان لنا اجل ونصيب فيديو تاني مفيد وبسيط ولذيذ، والسلام عليكم ورحمه الله.